Diamant Gold. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. صلوا على الحبيب المصطفى. خلينا 10. اتهلا ان شاء الله. هادي شلاضه بيضة 10,000 هكذا ساشيات كاع les sachets ديالهم هكذا 10,000. زريعه الكيف، شيه، بيريه، شوك، نيجر. هادي شوك، هادي تاني شوك. شحال الكيلو؟ 150,000 الكيلو شوك. الكريت شحال راهو؟ 50,000. القمح. ماكلة تاع الحمام، هاي الماكلة تاع الحمام. شحال راهو القمح؟ 10,000. اسمح لي دقيقة. الزرارع تاع البيري شحال راهي؟ 25. 25 الصفراء، والبيضاء كيف كيف 27. دالي تهلا خو. اتهلا بسلامة، صح اخو. وال mélange 25,000. كناري هذه البراقة 40,000 راهي البراقة. بارك الله فيكم خاوتي، الله يسترك. سوق البباغة، هيا روح اطلع نشوفك. عنده عين وحدة فيها problème. عنده عين ما يشوفش فيها، يقطع على الصباع بينما. هيا روح، عطاو 21. اطلع جاكو، اطلع. جاكو عنده عين وحدة عندي. عطاوك 21 في هذا. الله يبارك. حاب تخلي رقم الهاتف ماشي مشكل. لا على كل حال 05 58 25 06 34. واش الجهة راه خونا؟ الأربعة ولا الحراش السوق. مرحبا بكم، بارك الله فيك خو. calopsitte سوق الببغاء. شحال ال calopsitte منا lutino؟ 1100 الكوبلا، 600 الحبة. calopsitte lutino. الله يبارك. نروحو نشوفو الالبينو اللي كاين من هيك. voilà شباب هو هذا، الله يبارك. ومنا شحال دار calopsitte هنا؟ perlé هذا. موح شحال دار؟ 450 البينو 8. الالبينو 28,000 دينار جزائري الكوبلا. هاي ليك فروخه 28 البينو عند موح الحميز ولا خونا تاع السباله. تعاود تلونسي لي رقم الهاتف على جال هادو. 0551 38 34 87. مرحبا بكم، بارك الله فيك خو. rose هذا ياك. شحال يدير كوبلا rose هنا؟ 600,000. تاعك هادو خو. toujours مع تاع صحاب الحميز وصحاب السباله خاوتنا. numéro التليفون راهو عندكم. بارك الله. deux couples هنا كاين. الله يبارك. دوكا شغل كوبلا ولا كيفاه؟ كوبلا diamant gold ما شاء الله. شحال دارت كوبلا هادي رفيق؟ ما على بالكش السومه شحال diamant؟ ما قالكش السومه ديالهم هادو شحال؟ 14 14,000 دينار جزائري diamant gold. معليش يا اخي معليش. 4 ملايين، 4 ملايين كابوني خوه في السوق او يسوق. 4 ملايين كابوني في الحراش اليوم. هي نقاوه نقيين. شحال عندهم في الكاجة؟ شحال عندهم؟ شحال عندهم كاجة؟ لا صح 4 ملايين، 4 ملايين يكون طالبي. الباجي هذا هو صحابنا تاع ال perruches اللي demandيتو الرقم ديالو. الجملة 60000، ال perruche جملة ب 60000. عاود lancer لنا numéro التليفون. 5. كاين calopsitte، 05 51 ها 22 44 12. ال perruche 60000 جملة، 70000 الحبة، وزيد يطيح السوق منا الأم بعد إن شاء الله. وعندنا gabonais هنايا، ال gabonais هدايا شحال في عمرو؟ 3 mois هذا كاركا. الله يبارك، راه عنده la bague. هذا في كاركا تاع كاركا. الله يبارك، ما شاء الله. شحال السومه ديالو هذا؟ سموناش، عندنا البيع تاعو 6 ونص على الله. ملايين ونص. 6 ونص ان شاء الله. الله يبارك. هذا زاد في la cage. مهتم يتصل. تاع كاجا. يا خويا بارك الله فيك، صحيت خويا. او numéro عندكم تاع ال perruches خاوتنا تاع les veillées ولا الحراش؟ يجي ابو حنيفه، الجامع ابو حنيفة اللي فيه. بارك الله فيك.